السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. الفيديو ديال اليوم خاص بالتسجيل في اوريفلام لشهر ماي 2021. شهر 5 جبنا عرض رائع جدا، عرض ديال التسجيل بالمجان من 1 حتى ل 15 شهر ماي. كيفاش تسجيل بالمجان؟ تسجيل بالمجان ابتداء من طلبية ديال 122 درهم. يعني الا تسجلتي ودرتي كوموند فيها على الاقل واحد 122 درهم، يعني تقديتي شي حاجه اللي هي بسيطه جدا، تقدري تستافدي هذا الشهر من التسجيل بالمجان. يعني ما تخلصيش 35 درهم ديال التسجيل اللي كنخلصوها ديما ملي كنبغيو نسجلوا في اوريفلام، ولكن بشرط انك ما تجاوزش المده ديال من 1 حتى ل 15 شهر ماي. يعني ابتداء من 15 او 16 شهر ماي غادي يولي التسجيل بالفلوس، واخا دوزي كوموند فيها 122 درهم ما يتحسبلكش التسجيل فابور. بغيت غير نوضح واحد القضيه. كاين الناس اللي كيتسجلوا مثلا كيتسجل في اوريفلام في هاد البيريود ديال من 1 حتى ل 15، كيسحاب ليه صافي راه داز التسجيل ديالو في هاد البيريود هادي، صافي راه تعفى من رسوم التسجيل. لا، التسجيل انت كيتفعل فعلا ملي كتسجل وكتعمل الكوموند ديالك. اول كوموند ديالك هو اول نهار ديال كتعتبر اول نهار ديال التسجيل ديالك. يعني التسجيل بلا كوموند ديما كتبقى راك جديد، راك باقي ما مسجلش او راك مسجل ولكن راك جديد. يعني كتحسب يتحسب لك الوقيته ديال التسجيل كتفعل فعليا النهار اللي كدوز فيه الكوموند ديالك. يعني خصك تسجل من 1 حتى ل 15 شهر 5 ودوز في هاد البيريود هادي كوموند باش يتحسب لك التسجيل فابور ابتداء من 122 درهم ديال كوموند. هادشي اللي بغيت نوضح لكم. يعني ما بقاش بزاف باش يتسالى هذا الاجل هذا. داكشي علاش حطيت هذا الفيديو باش نذكركم ونشرح لكم انه خصك تسجل ودوز طلبيه على الاقل قيمتها 122 درهم في هذا البيريود هذه باش تحسب لك التسجيل بالمجان. اللي بغى يتسجل في اوريفلام مرحبا به، رقم الواتساب هو كيظهر في الفيديو 0603 22 99 98. تواصلوا معايا، خليو لي رساله في واتساب بلي بغيتو تسجلوا، وان شاء الله غادي نسجلكم ودخلوا معنا جروب واتساب باش تستافدوا من التدريب، تستافدوا من فورماسيون اللي كدار ديما، باش ان شاء الله تكونوا من سيدات اوريفلام الناجحات. كما كيظهر لكم الان هذا برنامج ترحيب اللي دايره اوريفلام من 1 حتى ل 31 شهر ماي. الناس اللي غادي يلتحقوا باوريفلام في هذا البيريود هذه ويدوزوا فيها كوموند في هذا الشهر هذا شهر 5، عندكم برنامج حافل، برنامج رائع جدا ديال الترحيب. كل بارفان في الخطوة الأولى قيمتها أكثر من 200 درهم، كتاخدوها فقط ب 49 درهم. إلا تسجلتو دوزتو كوموند هاد الشهر كتاخدوها الشهر الموالي في الخطوة الأولى ودرتو 100 نقطة. يعني شرط أنك تسجلي هاد الشهر. إذا تسجلتي ودرتي 100 نقطة، يعني الخطوه الاولى الا تسجلتي هاد الشهر ودرتي 100 نقطه، الشهر الموالي ان شاء الله كتختاري البارفان اللي بغيتي تخرجي غير ب 49 درهم. الشهر الثاني كدوزي الخطوه الثانيه كذلك، الا درتي 100 نقطه كتستافدي من واحده من الهدايا اللي بغيتي اللي كيبانوا لكم اسفل الصوره. كاين شامبوان دي ميلور ميلك عند هاني، كاين بارفان اكلا اوم، بارفان اكلا فام، كاين المكياج، كاين لي كريم، كاين بزاف د الحاجات. يعني 3 شهور كتبقى عندك كل شهر درتي فيه 100 نقطه كتأهلي الشهر الجاي انك تستافدي من كادو قيمته طالعه، ولكن انت كتختاريه وكتاخديه غير ب 49 درهم فقط. يعني مده ترحيب ديال اوريفلام، كترحب بك اوريفلام طيله 3 شهور من التسجيل ديالك، بشرط انك كل شهر ديري 100 نقطه باش كتأهلي لبرنامج الترحيب. هذا هو برنامج الترحيب ديال اوريفلام ديال شهر ماي. يعني فيه كادوات مزيونين، وفي نفس الوقت كاين هذا التسجيل اللي ذكرتكم به في اول فيديو بالمجان. اذا تسجلتي من 1 حتى ل 15 ودوزتي الكوموند ديالك غتستافدي من التسجيل بالمجان. يعني صارعوا وما تضيعوش هذه الفرصه، هذه فرصه من ذهب انك تسجلي وتستافدي من التسجيل بالمجان. تعفي من 35 درهم ماشي سهله، 35 درهم ديال التسجيل. حاولوا انكم تدوزوا كوموند ديالكم في هذه البيريود هذه. كنتمنى ان الفيديو يكون نال اعجابكم، انكم تكونوا استفدتوا منه. لاول مره كيزورنا في القناه ما تنساوش تشتركوا وتفعلوا الجرس. والناس اللي اوفياء القناه كنقول لكم شكرا بزاف وفرجه ممتعه، والسلام عليكم.